النادي الأهلي المصري أحد أعرق وأكبر الأندية الرياضية في مصر وأفريقيا، يحمل تاريخا حافلا بالإنجازات والبطولات منذ تأسيسه في 24 من أبريل عام 1907. تأسس الأهلي على يد مجموعة من الوطنيين المصريين بقيادة عمر لطفي بك، الذي أراد إنشاء ناد يعزز الروح الرياضية والوطنية بين الشباب المصري. من هنا بدأ الأهلي مشواره ليصبح رمزا للتفاني والنجاح الرياضي. منذ بداياته الأولى لعب الأهلي دورا بارزا في تطوير الرياضة المصرية. كان الأهلي أول ناد مصري ينشئ ملعبا لكرة القدم داخل منشآته، مما أسهم في تعزيز الرياضة بشكل كبير. خلال عشرينيات القرن الماضي بدأ الأهلي في حصد البطولات المحلية، حيث فاز بأول بطولة كأس مصر عام 1923 وأول بطولة دوري عام 1949. مع مرور السنوات لم يكتف الأهلي بالنجاح المحلي، بل حقق أيضا العديد من الإنجازات القارية والدولية، مما جعله واحدا من أكثر الأندية تتويجا في أفريقيا. اشتهر الأهلي بلقب نادي القرن نظرا لإنجازاته المتواصلة وألقابه العديدة في مختلف البطولات. تأسيس النادي الأهلي كان في يوم من الأيام البعيدة في 24 من أبريل عام 1907، عندما قررت مجموعة من الشباب الطموحين إنشاء ناد رياضي يجمع بينهم ويعزز من روح الانتماء والوطنية. هكذا ولد النادي الأهلي، الذي أصبح مع مرور الزمن أحد أعظم الأندية في تاريخ كرة القدم المصرية والعربية. في البدايات ترأس مجلس إدارة النادي الأهلي وهو الإنجليزي ميشيل إنيس، الذي كان على دراية بكيفية إدارة الأندية الرياضية. وفي عام 1909 أنشئ أول ملعب كرة قدم للنادي، والذي كان يعرف حينها بالحوش. كان هذا الملعب بمثابة حجر الأساس لبناء أمجاد النادي، وتطور مع الوقت ليصبح ملعب مختار التتش الذي يعرفه الجميع اليوم. بحلول عام 1911 تشكل أول فريق كرة قدم في تاريخ النادي، ليبدأ الأهلي رحلته في عالم الساحرة المستديرة. وفي عام 1916 لم يقتصر النشاط الرياضي في الأهلي على كرة القدم فقط، بل ضم النادي ألعابا أخرى مثل التنس والبلياردو والجمباز، مما جعله ناد رياضيا متكامل. ومع كل هذه الأحداث لم يهبط النادي الأهلي أبدا إلى دور الدرجة الثانية، ليظل رمزا للاستمرارية والنجاح. هذه المسيرة الطويلة والمليئة بالتحديات والانتصارات صنعت من الأهلي أسطورة في تاريخ الرياضة المصرية، ناد يتربع على عرش المجد ويظل مصدر فخر لجماهيره على مر العصور. النادي الأهلي هو أحد الأندية الأكثر تتويجا بالبطولات في تاريخ كرة القدم، ليس فقط على المستوى المصري بل على المستوى العربي والأفريقي والعالمي أيضا. هو النادي الذي جعل للبطولات عنوانا واحدا، هو القلعة الحمراء. فعلى المستوى القاري حقق الأهلي 25 بطولة قارية، مما وضعه في المركز الثاني بين أندية العالم بعد ريال مدريد الإسباني الذي حصل على 29 بطولة قارية. هذا الإنجاز يجعله رائدا بين الأندية الأفريقية والعربية، ويبرهن على قوته وتفوقه في المحافل الدولية. أما على الصعيد المحلي فالأهلي هو سيد البطولات بلا منازع، فقد حصل على درع الدوري المصري الممتاز 43 مرة، وكان آخرها في عام 2023. هذا الرقم القياسي يعكس سيطرة الأهلي على البطولة الأهم في مصر. بالإضافة إلى ذلك فقد توج ببطولة كأس مصر 39 مرة، وآخرها في عام 2022، وهو رقم يعكس قدرته على المنافسة في مختلف البطولات. لم يتوقف نجاح الأهلي عند الدوري والكأس فقط، فقد فاز أيضا بكأس السوبر المصري 14 مرة، ليؤكد على استمراريته في حصد الألقاب. كما أحرز دوري منطقة القاهرة 15 مرة، وكأس السلطان حسين 7 مرات، ليظهر تفوقه في البطولات المحلية القديمة. ومن البطولات التي تزين خزائن النادي كأس الجمهورية العربية المتحدة التي فاز بها مرة واحدة، وكأس الاتحاد المصري التنشيطية التي توج بها أيضا مرة واحدة. كل هذه الإنجازات تجعل من الأهلي أحد أكثر الأندية تتويجا في العالم، بواقع 151 بطولة في تاريخه العريق.
وفي قارة إفريقيا حصد النادي الأهلي دوري أبطال أفريقيا 12 مرة، وتوج بها آخر مرة في عام 2024 ليتأهل بفضلها إلى كأس العالم للأندية للمرة العاشرة في تاريخه، مما يظهر قوته وتألقه في المنافسات القارية. ولم يقتصر تألقه على دوري الأبطال، فحسم كأس السوبر الأفريقي 8 مرات، وحقق كأس الكونفدرالية الأفريقية مرة واحدة، وكأس الكؤوس الأفريقية 4 مرات. أما على الصعيد العربي فقد جسد الأهلي قيمة الإصرار والتميز. مشجعو الأهلي يعرفون قيمة فريقهم، ولذلك يمنحونه العديد من الألقاب التي تعبر عن عظمته وتاريخه العريق. يلقب النادي بالشياطين الحمر لقوته وتفوقه اللافت في الميادين الرياضية، وبالمارد الأحمر لقوته الهائلة وسطوته على منافسيه، وبالقلعة الحمراء لصلابة دفاعاته وصعوبة اختراقه، وأيضا بنادي الوطنية لما يمثله من رمز للفخر والانتماء الوطني. التتويجات والإنجازات لا تقتصر على المستوى الوطني فحسب، بل تتجاوز الحدود إلى الأفق الإفريقي والعالمي. تاريخ تأسيس النادي الأهلي يعود إلى عام 1907، حيث تولى عمر لطفي بك مسؤولية تحقيق فكرة تأسيس نادي رياضي يجمع المصريين في مصر. كانت الفكرة تنبع من رغبة في توفير مكان لممارسة الرياضة وقضاء وقت الفراغ بين الشباب المصري. بجهود عمر لطفي بك وتحفيزه للأصدقاء، تحولت الفكرة إلى واقع عندما تم تأسيس النادي الأهلي عام 1907، وهو أول ناد للمصريين في مصر. ومن بين الرائدات في هذه الخطوة كان مصطفى كامل، الذي كان من أبرز الداعمين للفكرة. طلعت حرب واحد من الشخصيات المؤثرة في تأسيس النادي، إذ كان ضامنا له لدى البنك الأهلي المصري، وساهم بمبلغ 100 جنيه لدعم تأسيس النادي. ولكن لم يقتصر دور الشخصيات المصرية على ذلك، فقد تنازل عمر لطفي بك عن شرف المنصب التاريخي لرئيس النادي لصالح الإنجليزي ميشيل إينيس، مستشارا بوزارة المالية في ذلك الوقت، وذلك لتيسير عملية الدعم المالي للنادي. بهذه الطريقة بدأت رحلة النادي الأهلي العريقة، التي استمرت على مدار السنوات بتحقيق الإنجازات والتألق في عالم الرياضة، لتصبح واحدة من أعظم الأندية في تاريخ كرة القدم المصرية والعربية والإفريقية. تاريخ النادي الأهلي يعود إلى عام 1907، حيث تم عقد أول اجتماع رسمي لمجلس إدارته في 24 أبريل من ذلك العام. تمت هذه الجلسة الأساسية في منزل ميشيل إنس بالجيزة، وحضرها عدد من الشخصيات الهامة والمؤثرة في البلاد. ترأس الاجتماع ميشيل إنس برفقة إدريس بك راغب، وإسماعيل سري باشا، وأمين سامي باشا، وعمر لطفي بك، ومحمد أفندي شريف الذي كان سكرتيرا للجلسة. في هذا الاجتماع التاريخي تمت الموافقة على تأسيس النادي وتبني مشروعه بقوة وإصرار. وفي نفس الجلسة قدم الرسم المعماري للمبنى الرئيسي للنادي الذي صممه إسماعيل سري باشا، وتم عرض عقد الشركة الخاصة بتأسيس النادي، وتمت الموافقة عليه بمشاركة المؤسسين. بالرغم من أن المبلغ المطلوب لم يتم جمعه بالكامل في البداية، إلا أن إرادة النجاح دفعت النادي للاقتراض من البنك الأهلي المصري، وبهذه الطريقة تمت إقامة النادي الأهلي باسم النادي الأهلي للرياضة البدنية. وتم اختيار هذا الاسم ليعكس روح الوحدة والوطنية بين طلبة وخريجي المدارس العليا، الذين كانوا العمود الفقري للثورة ضد الاحتلال البريطاني في تلك الفترة. وهكذا أصبح الأهلي ليس مجرد ناد رياضي، بل مركزا للوحدة والتضامن بين الشباب المصري. في 2 أبريل عام 1908 قرر ميشيل إنيس التنحي عن منصب رئيس النادي الأهلي، وتم تعيين عزيز عزت باشا كرئيس جديد للنادي، مما جعله أول رئيس مصري لمجلس إدارة النادي الأهلي. وفي 26 من فبراير عام 1909 أقيم الحفل الرسمي لافتتاح النادي في المبنى الرئيسي، حيث حضر الحفل ميشيل إنيس بعد استقالته وعودته لبلاده رسميا. بالرغم من أن لعبة كرة القدم لم تكن ضمن أهداف مؤسسي النادي الأهلي، إلا أن شغف خريجي المدارس العليا بها دفعهم لاعتمادها كرياضة رئيسية في النادي. واستجابة لهذا الشغف قام الأهلي ببناء أول ملعب لكرة القدم في عام 1909، وكانوا يطلقون عليه وقتها اسم الحوش، وهو مصطلح عامي يعني الفناء باللغة العربية، وذلك لأنه كان مكانا يلتقي فيه أعضاء النادي لممارسة الرياضة والتفاعل الاجتماعي.
مع مرور الوقت شهد ملعب النادي التطورات والتحسينات حتى أصبح بمسماه الحالي ملعب مختار التتش، تكريما لأحد أبطال النادي مختار التتش الذي كان له دور بارز في تاريخ النادي. اللحظة التاريخية التي شهدت تأسيس أول فريق كرة قدم رسمي يمثل النادي الأهلي في عام 1911 كانت لحظة مميزة في تاريخ النادي. تم تكوين هذا الفريق من بين لاعبي المدارس الابتدائية والثانوية الذين كانوا يتدربون ويمارسون لعبة كرة القدم في الحوش الترابي الذي أنشئ في أرض النادي عام 1909. وكانت أسماء أول لاعبين للنادي الأهلي تضمنت حسين فوزي، إبراهيم عثمان، محمد بكري، سليمان فايق، حسن محمد، أحمد فؤاد أنور، حسين حجازي، عبد الفتاح طاهر، فؤاد درويش، حسين منصور، إبراهيم فهمي. وكان من بين هؤلاء اللاعبين المهاجم حسين حجازي الذي أصبح فيما بعد أحد مؤسسي الاتحاد المصري لكرة القدم، وتألق بشكل خاص كابتن الفريق الأول، حيث كان أحمد فؤاد أنور أول كابتن في تاريخ الأهلي.